ليس أعز من أمي ولا أحد من البشر ليس أعز من أمي ولا أحد من البشر ومهما قلت أهديها دواوين من الشعر ولو حجت على كتفي وأمشي طول ذا السفر لما وفيتها شيئا ولا عشرا من العشر فلو تدرين يا أماه يا أماه لو تدري بأنك جنة الأولى وخضرة روضة العمر وأنك قرة العين وأنك راحة الصدر وأنك بسمة الشكوى وأنك طلعة الفجر عطاها دائما يجري على الأرحام والنفر تظل كفوفها تندى وتترك طيب الأثر فتلك الأم راعتني على صغري وفي كبري وتسعى دائما أبدا لأبدو أحسن البشر تشجعني وتدعمني إذا حوصرت بالخور تقويني تداويني وتقضي الليل في السهر وتدعو لي مصلية وبالآصال والبكر فأنا شكرها أحصي ولو أعملت في الفكر فيا رباه فاحفظها وباركها مدى العمر أطل في ذي لها عمرا وزدها قوة البصر وفي الأخرى جنان الخلد بلا حزن ولا كدر وفي الأخرى جنان الخلد بلا حزن ولا كدر